بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتي. كما سبق وعدناكم جبنا لكم لا دوزيام فيديو اللي نشرحوا فيها واجهة موقع بازاربيب.com أو بازار الإعلانات. في الفيديو السابق تطرقنا إلى التعريف بالموقع بصفة عامة، وكنا قمنا بشرح عملية التسجيل البسيطة. في هذا الفيديو رقم 2 نتعرف أكثر على واجهة الموقع ومختلف النوافذ والأزرار. في الحقيقة لازم علينا نقسم الشرح إلى عدة فيديوهات، وهذا راجع إلى الكم الهائل من الخصائص والمميزات. المهم نحاول قدر المستطاع نلم بكل الموقع. نبدأ على بركة الله. البوطون اد ولا لونغلي اد في الحقيقة هو ضروري بالنسبة لأي واحد ما عندوش فكرة على الموقع بازاربيب.com، لأنه في هذه الصفحة ولا في هذه لاباج داد راه يلقى كامل واش يسحق كوم ديبيتون في الموقع تاعنا. يعني كومون سا مارش، كومون كريي ان كونت سور بازاربيب، كومون انونسي سور بازاربيب، كومون كريي فوتر ستور فرون او فيترين سور بازاربيب.com، comment déposer une annonce pour les professionnels, comment promouvoir votre business avec bazarpub.com إلى آخره. يعني لازم يجوز على هذه الصفحة اللي يلقى فيها كامل الأسئلة اللي يبحث عليهم. par exemple comment ça marche، يدخل لهنايا أو تدخل لهنايا تلقى le processus d'inscription sur la page تاعنا أو في الموقع تاعنا. يعني هذا الشرح كان سبق وذكرناه فيما يخص التسجيل. أيضا يلقى واجهة الحساب أو مون كونت، يعني هذا راح نتطرقوا ليه في الفيديو القادم إن شاء الله. يلقى أيضا كيفية الدخول إلى الحساب وكيفية وضع إعلان أو أول أنونس. كذلك هذا فيديو راح نتطرقوا ليه فيما بعد إن شاء الله. يعني كل ما يخص كيفية عمل الموقع أو comment ça marche. le dépôt d'une annonce، يعني كل ما يحتاج ليه لأول مرة سواء particulier أو professionnel على حد سواء. هذه بصفة عامة لا باج داد. البوطون تاريفيكاسيون أو الصفحة تاريفيكاسيون نلقاو فيها لي تاريفيكاسيون تاع الموقع بازاربيب.com. في الوقت الحالي بازاربيب.com مجاني 100%. يعني بالنسبة للأشخاص العاديين أو البارتيكولي أو بروفيسيونيل، يعني يقدر يحط اون انونس، يقدر بروموفوار لي زانونس تاعو، يقدر يعني يحط لانونس اون فيدات، يحطها اون بلاسمون بريفيليجي، تيتر غرا، بلاسمون بريستيج. يعني كل هذه الامور، كل هذه الخصائص، كل هذه يعني المميزات مجانا في الوقت الحالي، وهذا الشيء اللي يخلينا نجذبوا اكبر عدد من الزوار. لو ستور نلقاو فيه كامل لي فيترين ولا واجهة محلات لي بروفيسيونيل. يعني ان بروفيسيونيل يدوا افوار ان ستور ولا اون فيترين اللي يحط فيها كامل لي زارتيكل تاعو او كامل لي برودوي تاعو. ناخذ على سبيل المثال بازاربيب، يعني لو ستور بازاربيب كنت انايا يعني كرييتو فقط للشرح. فستور بازاربيب اي تي انفورماتيك تكنولوجي نلقاو فيه كامل لي زانونس الخاصين بالبروفيسيونيل بازاربيب اي تي، يعني انونس اي اونشير او ميم طون. يعني نلقاو فيه كامل لي زانونس تاع هاد البروفيسيونيل. يعني عدد نلقاو ايضا يعني كل بروفيسيونيل عنده لي زارتيكل تاعو. كاين اللي عنده 12، كاين اللي عنده 10، كاين اللي عنده 15، كاين اللي عنده 100، كاين اللي عنده 1000. يعني ونقدروا ندو معلومات اوليه على المكان تاعو، على الولايه الى اخره.
لونجلي ريشيرش هذا لونجلي يسمح لنا يعني بالبحث عن اي ارتيكل او اي برودوي في الموقع، يعني عن طريق اختيار لا كاتيجوري، لو بري، لا ريجيون، لا ديستانس. يعني هنا لا ديستانس بعد البروفيسيونيل او بعد الشخص اللي حاب تشري عليك، يعني تقدر تخير يعني من 5 حتى 500 كيلومتر، او بالولايه مباشره، يعني بلا ريجيون بالولايه تخير ايضا لا كومين اكسترا. فوالا، وتكليكي على ريشيرش، حاجه سهله ماهيش صعيبه بزاف. ديبوزي اون انونس. دابور لازم تدخل للحساب تاعك. اكزامبل فوالا. دونك عندك دو شوا. déposer une annonce, عندك soit une annonce ordinaire, soit un enchère, une enchère, normalement une enchère. Donc nouvelle enchère ou la nouvelle annonce. Donc إذا حبيت تحط une annonce ordinaire تكليكي هنايا nouvelle annonce. Tu sélectionnes la catégorie, par exemple, je sais pas moi, électroménager. Électroménager, par exemple, je sais pas moi, électroménager, réfrigérateur, congélateur, chauffage, robot, four, machine à laver, machine à coudre, cuisinière, etc. Par exemple, cuisinière. La durée de la publicité, on تخير شحال تقعد la publicité في السيت, un jour, 2 jours, une semaine, 3 semaines, un mois, une année ou bien maximum, يعني elle ne sera pas désactivée. هنا العنوان bien sûr هنا la description تقدر تخير. bon هذا l'avantage تاعنا c'est que في la description تقدر تخير le fond تاع le texte, la couleur, etc. l'identifiant ou le mot clé, يعني في l'annonce تاعك هنايا ماذا بك تحط لي مو كلي اللي يجي ان كليون يلقاها سهله باش يسيبها فيا لي مو كلي هادوما. دونك نتايا باغ اكزومبل الا راك تبيع في اون كويزينيير تحط كويزينيير, تحط لا مارك, تحط دي مو كلي اللي يسهلوا الكليون في لا ريشيرش تاع هاد لو برودوي. فوالا لو بري هنايا لو بري عندك اون دينار ولا اون مليون سنتيم اون مليار سنتيم ولا اون دينار متر كاري ولا بالنسبه للموبيلي ولا اون مليون متر كاري ولا اون اورو كاريمون اون اورو ولا اون دولار. باسكو دي فوا لي زيترونجي يحب يبيع ان برودوي ولا ان ارتيكل يقولك نو متخلصنيش انا بدينار ولا خلص لي بالاورو. دونك تسيليكسيوني اورو تخرج لك هنايا الانسين تاع الاورو ولا دولار ولا دينار ولا كيما حبيت. إلا كان عندك لي فري ديكسبيديسيون ولا دو ليفريزون تحط لو مونطون هنايا, تحط لو تيب دو بايمون اكسبتي, كاش, سي سي بي, موندا سي سي بي, شيك, فيزا, باي بال, ماستر كارد, اكسيتيرا. وتحط لي زانفورماسيون ديالك, وتحط ثاني لو بري اسكو فيكس اللي مديتو الفوق اللي حطيته هنايا نيغوسيابل ولا فيكس ولا اوفر. تحط اسكو vous acceptez l'échange ولا لا, l'état du produit, télécharger les photos bien sûr. وهنايا l'option et le détail concernant l'annonce. هنايا c'est pour les professionnels, هاد l'option يعني خاصة بلي بروفيسيونيل باسكو رايحين يروحوا يجوزوا ديريكتومون في لا كاتيجوري ستور انفونتير, يعني le placement en évidence ou plutôt mise en évidence, placement privilégié ou la annonce prestige. يعني tu sélectionnes les options هذو وتكليكي على poursuivre. de toute façon هذه راح نطرقوا لها بالديتاي في فيديوهات قادمة إن شاء الله. accueil bien sûr هي الصفحة الأولى للموقع أو واجهة الموقع راهي باينة. هذا فيما يخص لابار منيو هذه. هنا سي لو بوطون هذا كونتاكتي نو, ان فورمولير يظهر نعمرو لو فورمولير هدايا ونبعثوه لادمينستراسيون ولا الادمينستراتور
tu sélectionnes soit une demande commerciale, la demande de soutien. Donc votre nom, votre email, le sujet, le message et envoyer le formulaire, envoyer le message. Les storefronts, nos storefronts, kif c'est la même fonction مع store. دونك هنايا نلقاو كامل لي ستور اللي راهم عندنا في الموقع تاعنا اللي راهم hébergés في الموقع ديالنا. Comment ça marche, le bouton comment ça marche, راكم تلقاو كامل les explications concernant le site, concernant le dépôt d'une annonce, concernant le compte, كيفاش تكري un compte, كيفاش تكري un store, يعني tout تلقاه هنايا في la page de comment ça marche. À propos de nous يعني نبذة على الموقع تاعنا وعلى لاجونس بوبليسيتير تاعنا. ادخل اقرا واش كاين كامل هنا، تلقى التعريفات تاعنا، لي زافونتاج تاعنا، لا ميسيون تاعنا. فوالا. بالنسبه للبانر، بالنسبه لا بوبليسيتي هذه اللي راكم تشوفوا فيها، حنا رانا دايرين ان اوفر، سي كو لو بروميي كليون اللي يحط عندنا دي زانونس il a le droit de réclamer un banner ولا l'annonce ديالو يحطها عندنا en première position هنايا في بلاصه bazarpub.com، يعني في بلاصه البانر هذا. وشنو تكون لي ديمونسيون ديالها 728 sur 90. فوالا ستور على لين، ستور على لين رانا نحطو كامل لي زانونس تاع لي بروفيسيونيل ولا لي بانر كامل نحطوهم هنايا في هاد البلاصه، ولا بيان سور تاني هنايا ادروات. دونك هنايا سي 300 لي ديمونسيون ديالهم، لا لارجور 300، لا هوتور سي 100. pour les annonces carrées كيما هادوما سي 300 par 300، وكيما لو بانر هذا الفوقاني سي 728 par 90. هذا فيما يخص الهيدر يعني الرأسية. بون عندنا اغوش لي كاتيجوري، عندنا لي كاتيجوري هنايا نلقاو براتيكمون كامل لي كاتيجوري اللي نسحقوهم كي نحبو نديبوزي ولا نشريو ان ارتيكل ولا ان برودوي. تليفون، اكسسوار دو تليفون، لوطوموبيل، فييكول. في الفييكول نلقاو لي كاميون، لي زونجين اكسيتيرا، بيس ديتاشي، immobilier, électroménager et technologie, emploi, informatique, vêtements, accessoires de mode, cosmétiques et beauté, services, voyages, maison et fourniture, loisirs, divertissement, matériaux et équipements, divers et storefront. Storefront كيف كليكيو عليه يعاود يبعثنا لاباج تاع لي بروفيسيونيل ولا لي فيترين تاع لي بروفيسيونيل. فوالا هذا فيما يخص لي كاتيجوري. بون بالنسبه لي كاتيجوري نبقاو توجور في لي كاتيجوري. باغ اكزومبل حبينا نحوسو على ان ارتيكل سبيسيفيك في نيمبورت كال كاتيجوري، دونك ندخلو باغ اكزومبل الكتروميناجي اي تكنولوجي باش نسيليكسيون. هنايا يخرجونا كامل لي زانونس تاع الكتروميناجي اي تكنولوجي، يخرجونا كامل لي زانونس يعني سون اكسبسيون، تخرجنا كامل لا كاتيجوري تاع الكتروميناجي. دونك بور سيليكسيوني اون سو كاتيجوري نكليكيو على بليس دو فيلتراج، يعني بليس دو فيلتراج هنا سيليكسيونيو واش رانا نحوسو اكزاكتومون. دونك الا كنا حابين نزيدو نحوسو كلك شوز في الكتروميناجي نكليكيو الكتروميناجي، اون بليس نزيدو نفلتريو واش رانا حابين اكزاكتومون في الكتروميناجي حتى نخرجو في الارتيكل اللي رانا نحوسو فيه اكزاكتومون. قال باغ اكزومبل je ne sais pas moi, cuisinière, aspirateur, réfrigérateur, chauffage, etc. Donc on sélectionne واش رانا نحوسو. Pour le moment, il n'y a pas d'une annonce en ce qui concerne les réfrigérateurs ou le congélateur, mais نعطيت لكم برك فقط لا ميثود كيفاش نحوسو في لي كاتيجوري. نقدروا ندوه مثال اخر باغ اكزومبل توجور نروحو الكتروميناجي، رانا نحوسو باغ اكزومبل على ان ديموديلاتور، ندخلو في ديموديلاتور، سيليكسيون ديموديلاتور يخرجونا كامل الديموديلاتور اللي راهم محطوطين في الموقع يعني في السيت.
يخرج لنا كامل لي ديموديلاتور يعني في لي زانونس ولا لي زونشير en même temps. إلا حبينا باغ اكزومبل إلا حبينا نشوفو غير لي زانونس نكليكيو على لي زانونس يخرج لنا اونيكمون لي زانونس، وإلا حبينا لي زونشير نكليكيو على اونشير يخرج لنا اونيكمون لي زونشير. تو يخرج لنا تو. فوالا دونك نعاودو نوليو توجور لي كاتيجوري، نعاودو نشرحو بالتفصيل. يعني مثلا ندخلو في التليفون، لا كاتيجوري التليفون. تليفون انا نلقاو كامل لي زانونس تاع التليفون، سواء ندخلو في انونس نلقاو اونيكمون لي زانونس، ولا ندخلو في اونشير نلقاو لي زونشير. بور المومون عندنا غير لي زانونس. عندنا لي زوبسيون دو فلتراج، عندنا لا ريشيرش بار مو كلي، عندنا دونك رانا في التليفون توجور، عندنا لا ريشيرش يعني نحوسو في لي تيتر اونيكمون ولا في لي ديسكريبسيون، او aussi par région. يعني شلف par exemple نزيدو نسيليكسيونيو لا كومين aussi ونلونسيو لا ريشيرش. إلا ما لقيناش لو برودوي اللي رانا نحوسو عليه نلقاوه سورمون ا غوش، يعني بلي زوبسيون دو فلتراج افونسي كيما نحوسو بار بري اسكو نيغوسيابل ولا فيكس، نحوسو اسكو هاد لو فوندور ياكسبتي لي شونج ولا لا. الا كان ما نقدروش نشريو رانا عندنا بروبوزيسيون جوست بور لي شونج، دونك ندخلو هنايا اون سيليكسيونيو لي فوندور ولا اللي راهو حاب يبيع البرودوي تاعو ولا يدير لي شونج معنا، l'état du produit, la couleur, la mémoire interne par exemple, etc. Donc cliquez toujours filtrer. Voilà. Donc هذه فيما يخص لي كاتيجوري. نقدروا تاني باغ اكزومبل لافيشاج نبدلوه، اوليو نافيشيو هكذايا اون ليست نقدروا نافيشيو فوالا كوم صا هكذايا باغ اكزومبل كيما حبينا نافيشيوه حبينا نافيشيو هكذايا نافيشيو صا، حبينا نافيشيو هكذا نافيشيو كيما نحبوا. فاصون هادوما تقدر تكونفيغوري هاد لافيشاج في لو كونت ديالك. بلي طار نشوفوا كيفاش نخدموا هاد العفسه. نعاودو نولو توجور اكوي. نظن رانا شرحنا لي كاتيجوري. لي زانونس اون فودات هنايا هادوما لي زانونس اون فودات. دونك لي زانونس اون فودات ستادير يتبلاصاو هنايا باش يكونوا بلو فيزيبل يعني لي فيزيتور. جينيرالمون لي زانونس اون فودات pour les professionnels. Les particuliers ما عندهمش هذا الافونتاج، دونك لي زانونس تاعهم ما يخرجوش هنايا اون فودات. دونك في لو موديل هذايا فوالا هذايا بالنسبه لي زانونس اون فودات. بون لو بروفيسيونيل كي سيليكسيوني لوبسيون انونس اون فودات، الانونس ديالو تخرج هنايا وتخرج اوسي هنايا مع لي زانونس بليس دانونس بريستيج يخرجوا هنايا. مي احنا هنايا عندنا 10 زانونس يونيكمون اللي يخرجوا في لو موديل هذايا، يخرجوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 افيك سيستيم دو روتاسيون كل 5 ثواني. دونك لانونس تلقاها هنايا تقدر ديفيلي باش تشوف دوطر انونس، مي هنايا ما تقدرش ديفيلي. دونك لانونس تخرج ولا tous les 5 secondes sera une rotation تاع لي زانونس. يعني هذا هو لافونتاج تاع لي زانونس اون فودات. هنا ادروات نلقاو لي ديرني انونس، يعني اي انونس جديده تدخل للسيت نلقاوها هنايا اون بريمير بوزيسيون هنا الفوق. ونقدروا بيان سور نروحوا لا دوزيام باج، نروحوا لا تروازيام باج، نروحوا لا كاتريام باج باش نشوفوا كامل لي زانونس. وهنا لي زانونس بوبولار، يعني كي تكون كاينه اون انونس بزاف ناس يفيزيتوها دونك اوتوماتيكمون تخرج في هاد الجهه اغوش مع لي زانونس بوبولار في هاد لو موديل اغوش. كيف نقدروا نشوفوا لا دوزيام باج، لا تروازيام باج، لا كاتريام باج. هذه بالنسبه لي زانونس بوبولار اي لي ديرني انونس. بون هنايا هنا لي ستاتيستيك دو سيت، لي utilisateurs en ligne et les utilisateurs enregistrés. هذه لا فيديو بوبليسيتير خاصه بالموقع تاعنا تقدروا تشوفوها فيما بعد. يعني تقدروا تعرفوا اكثر عن الموقع تاعنا من خلال هذا الفيديو. فوالا هنا لي ستور على لين، يعني بروفيسيونيل يعيط لنا ويقول لنا نحب نحط لانونس تاعي ولا لو بانر تاعي في لو موديل ستور على لين.
بون بيان سور سي 100% gratuit pour le moment. يعني اي واحد يكون عندنا لا بلاص ويراسلنا ويدوموندي هاد لو سيرفيس ولا هاد الخدمه بيان سور نحطوها gratuitement. يشوفي يبعث لنا لو بانر تاعو 300 sur 100 ويحط فيه فيه لي زانفورماسيون ديالو. لو كليون كي كليك عليه اوتوماتيكمون يش ديريج فير لو ستور ديالو. مي لا كونديسيون لازم يكون حط مينيموم 10 انونس، يعني 10 انونس اللي يقدر الكليون يباركوريهم ويشوف واش يبيع هذا الفوندور هذا لو بروفيسيونيل. فوالا هذا فيما يخص لو موديل ستور على لين. اغوش نلقاو لي كاتيجوري ونلقاو لوكاليزاسيون. يعني اي واحد يحب يحوس فقط في الولايه ديالو يروح باغ اكزومبل جو سي با موا بليده 09 يلقى كامل لي زانونس تاع بليده، يعني فقط بليده يلقى فقط لي زانونس تاع بليده. ويزيد اذا حب يزيد يبريسيزي في بليده او اكزاكتومون يزيد يكليكي على لا كومون اللي راه يحوس عليها ولا راه يحوس على في المكان بالضبط. يعني باش يعاود يولي الصفحه الرئيسيه لازم يكليكي على رونفواي باش يخرج من هذا المكان ويعاود يولي الصفحه الرئيسيه للموقع. كان ما يكليكيش باغ اكزومبل نعاودو ندخلو بليده نحوسو لي زانونس تاع بليده نعاودو ندخلو باغ اكزومبل في مثلا ولادي عيش. هادوما لي زانونس فقط تاع ولادي عيش. دونك مهما دخل او تكليكي على اكاي ولا تكليكي نيمبورتو السيت يبقى توجور يافيشي لك لي زانونس الخاصين ببليده. دونك تكليك رونفواي باش تعاود تولي لا باج داكاي. هذا فيما يخص يعني واجهة الموقع. نعاود برك الإشارة فقط إلى لي سو كاتيجوري. يعني أي شخص يحب يحوس على ان ارتيكل عن برودوي في اي كاتيجوري ما عليه الا يكليكي على هاد لا كاتيجوري. بعد ذلك يزيد يسيليكسيوني لو فلتراج، يعني يزيد يتخصص في البحث تاعو ويزيد يحوس في لا سو كاتيجوري. باغ اكزومبل سمارت فون يزيد يفلتري، يعني بليس دو فلتراج يكليكي على بليس او يلقى كامل لي مارك تاع سمارت فون اللي يحوس عليه. باغ اكزومبل je ne sais pas moi انايا par exemple Acer يلقى كامل لي سمارت فون Acer في السيت ديالنا واللي راهم انونسي في السيت ديالنا. بيان سور لافيشاج يقدر يبدلو كيما يحب تاع لي زانونس باش بليس دو فيزواليزاسيون. اغوش يلقى بليس دو فلتراج، الفوق يلقى الفلتراج، يعني برودوي تلقاه ما كانش كيفاش. هذا هو لافونتاج تاع لو سيت تاعنا، سي كو يا بلان دوبسيون. تقدر باغ اكزومبل تحوس على حاجه ولا ان ارتيكل في كامل لو سيت باش تشوف كامل لي زارتيكل كامل لي زانونس. تكليكي جوست ريشيرش افونسي راهم يخرجوا لك كامل لي زارتيكل تاعنا اللي راهم في السيت مع لي بري ديالهم. باغ اكزومبل عندنا 1 مليون دانونس تلقى 1 مليون دانونس هنايا ما تلقاش ما كانش انونس ما تبانش ولا ما تخرجش ولا صافي لازم درت فلتراج. هذا واش كاين بالنسبه لواجهه الموقع. يعني pour plus de manipulation ولا pour faciliter la manipulation شرحنا لكم كيفاش يعني بصفه عامه كيفاش يعني لي باج يفونكسيونيو تاع الموقع ديالنا. بون كاين كيما الفوتر هنايا، في الفوتر نلقاو كيف نلقاو هكا طاريفيكاسيون ديبوزي اون انونس اد ريشيرش كومون سا مارش فونكسيوناليتي ستور على لين اي كونتاكتينو. دونك سي لا ميم شوز مع لا بار دو موني هذه هنايا. جيسبر برك ما نسيتش حاجه. بون تقدر تاجوتي اون انونس تكليكي منا ولا ديبوزي اون انونس منا. دونك كيما حبيت اوسي تقدر تحط هنا ديبوزي اون انونس تكليكي هنايا. تحب هنايا تبارطاجي باغ اكزومبل تبارطاجي استغفر الله بليتو تدخل الصفحه الخاصه ببازاربي.com تكليكي على فيسبوك ليكون هذيا يبعثك ديريكتومون لا باج فيسبوك ديالنا. دونك
تلقى كامل لي نوفوتي تاع لاباج ديالنا. دونك واش حطينا كوم عفسه جديده جو سي با موا. دونك تلقى كلش هنايا، تلقى لاباج ديالنا، لي زيكسبليكاسيون، لي بروبليم، الانتقادات، كلش تلقاه في لاباج ديال فيسبوك ديالنا. فوالا كيف بالنسبه لجوجل بلس، بالنسبه لتويتر، هادوما كامل تلقاهم هنايا. فوالا نتمنى ان شاء الله نكون وفقت في الشرح. فيما يخص الفيديو القادم ان شاء الله هو شرح للحساب او كونت، يعني نشرحوا فيه كامل الخصائص موجوده في الحساب، حساب يعني بارتيكولي او بروفيسيونيل بمعنى حد سواء. دونك كيما يعني لي مود دو ريشيرش ولا لي ميثود دو ريشيرش في السيت رايح نديرهم فيديو خاصة نشرحوا فيه كامل كيفاش نقوموا بعملية البحث في الموقع. يعني هذا ان شاء الله يا ربي نزيدو نحطو نوتر فيديو نشرحوا فيها الحساب هكذا باش نكونوا قد علمنا يعني كامل الموقع شيئا فشيئا. شكرا، وبارطاجيو لا فيديو كيف كيما لا دانيير فوا. بارطاجيو لا فيديو الماكسيموم بوسيبل، بعتوها لصحابكم، حطوها في فيسبوك، حطوها نابورتو، انسكريو على السيت، هضروا لصحابكم على السيت ديالنا. ان شاء الله رانا عندنا نوبجيكتيف هذا العام ان شاء الله بربي نلحقوا الماكسيموم تاع لي زانونس باش ابارتير 2019 ان شاء الله بربي يكون لو سيت ديجا فيه بلوس د مليون انونسي لك بربي ان شاء الله. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.